السلام عليكم. دوك نوريكم كيفاش لابليكاسيون باين شوفر كيفاش تمشي، قاع لي فونكسيوناليتي اللي فيها. دونك هنايا نخيرو بارزومبل لو فرونسي، ندخلو هنايا عندنا ان كونت تيست. الايميل دونك تيوتيليزي الايميل اللي عطاهولك ليكيب باين والمود باس تاعك اللي عطاوهولك وتدخل. بون كي تدخل لابليكاسيون تعطيك اللوكيشن تاعك، وعندك هنايا كي تكون خدام اونلين، تحب تكون اونلين تكليكي لهنايا تتبدل اونلين. كي تكون خدام دير اونلين داكور. ولابليكاسيون بون التليفون تاعك لازم يكون دايما في لاشارج، ولا تنحي هذاك ليكونوميزاتور تاع لا باتري. دونك هذا ليكونوميزاتور تاع الباتري هذا سوا تنحيه باش تمشي لابليكاسيون بايد مليح، سوا تنحيه سوا خلي التليفون تاعك في لاشارج باش كي تكون اونلين يقعد دايما اونلين، لي كورس قاع يجوك داكور. هنا تقدر تشوف لي كورس الاخرين تاوعك، دونك تطلع وتهبط هنايا. عندك هنايا تشوف لي كورس تاعك تاع اليوم اوجوردي، كاين ابدومادير تاع لا سيمين، تشوف هنا لي كورس. وهنا تقدر دير بيرسوناليزي، دونك تخير بارازومبل 2 ماي حتى ل 27 ماي بارازومبل، يعطيلك قاع لي كورس تاعك هنايا. دونك هنايا عندك ليفوليسيون تاع لي كليون 5 étoiles pour le moment. هنا عندك ليفوليسيون تاعك جلوبال سي 5 étoiles pour سو كونت هذا. عندك هنايا بون لو نون تاعك، لا فواتور، الماتريكول، لا كولور اي تو. وعندك هنا ريغلاج تحب تبدل اونغلي فرونسي. وعندك هنايا ابروبو هنايا كي تشوف لا فيرسون تاع بايند تاعك. دونك لا فيرسون ديالك هنايا دوكا 6. دونك الا عندك لا فيرسون 5 ولا 4 ولا لا فيرسون قديمه، سوا ديزانستاليه وتروح تنستالي بايند من البلاي ستور من جديد. سينون تدخل البلاي ستور تلقى ميزاجور، تلقى دائما تلقى تما ميزاجور، تكليك على الميزاجور يدير لها ميزاجور اوتوماتيك. دونك ندير لكم ان تيست كيف تجي لا روكيت بازوم من عند كليون وش دير باش تاكسبتيها وكامل. دونك عندنا هنايا دونك لونسي تيست كليون داكور. دونك هنايا لابليكاسيون راهي نورمال هكذا. دونك لونسي تجيك لا روكيت كيما هكذا. عندك وين راه الكليون، عندك وين راه الكليون، عندك وين راه رايح. عندك هنا اون مينوت باش تاكسبتي، سوا تاكسبتي سوا تانولي داكور. نانولي هنايا الا ماكش خدام، بون الا ماكش خدام ولا ماكش حاب تدير هنايا انولي تانوليها داكور. هنا رديت انولي. دونك نعاودو نلونسوها باش نديرلكم لو سيكل كومبلي. دونك هنا تلونسي، دونك تاكسبتي لا ريكيت، تاكسبتيها الكليون تجيه بلي اكسبتي. دونك كي تاكسبتي طلع لهنايا تشوف بلي الكليون تاعك اسمه احمد محمد، تحب تعيطلو منه تعيطلو داكور. تحب تعيطلو تكليك هنايا في البوطون هذا الزرق الاخضر تاع تعيطلو. دونك هنايا واش دير، هنايا الا تعرف البلاصه بون تحب تعيطلو يقولك وين راه. تحب مادام تحب تروح لبلاصه بازون ماك شايف وين راه لهنايا بصح ما عرفتش اكزاكتومون وين راه. دونك تقدر تيتيليزي جي بي اس تاعك يديك حتى البلاصه اللي راهو فيها هو. دونك تكليك على تكليك على الادريس لاي الفوق هنايا، هذه الادريس هذه شغل التيست، تكليك عليها يديك الجوجل جي بي اس، يديك الجي بي اس وخلاص تبدا هنا تلونسي بازوم تتبع الخريطه، حتى تتبع الخريطه تقول لك بون اغوش ادروات ما على باليش، توصلك حتى البلاصه، اللي راه فيها الكليون داكور. دونك كي توصلك تما في ان روتور هنايا وترفد الكليون. كي ترفد الكليون تو في كومونسي فواياج. هنايا كي دير كومونسي فواياج لابليكاسيون تبدا تحسب لا كورس ديالك، تحسب لا كورس شحال تكلف. دونك تو في كومونسي فواياج. هنايا بديت، هنايا كي طلع معك الكليون درت كومونسي فواياج هاوليك. دونك هنا يعطيك لا ديستونس شحال تلحق، لا ديستونس لا ديستيناسيون الا ما على بالكش باش تلحق لها تاني تقدر تكليكي لهنا يديك تاني لجوجل
ويجيديك حتى تلحق لا ديستيناسيون. يجيديك يقولك تبع غوش دروات حتى تلحق. ما غير تلحق تمايا. دونك غير تلحق بون تو في روتور هنايا، روتور واحد اخر، وتروح لابليكاسيون هنايا طلع هذه ودير فواياج كومبلي ولا كومبليتي فواياج. دونك هنايا كملت بازون حنايا نلحق الكليون، نلحق البلاصه هذيك تو في فواياج كومبلي. كي دير فواياج كومبلي لو كليون راح يدير ان بايمون. دونك il va faire un paiement دونك بلي عطالك دراهم. دونك هنا يجيك هنا بايمون كاش. دونك خلصك tu fais terminer. هذا ما كان وخلاص طلع. هنا تقدر دير ايفاليوشن على الكليون الا كان مليح، كان بروفيسيونال، ما كانش كذا. وإلا عندك كاش حاجه تكتبها تقدر تكتبها لهنا. داكوغ. وتعطي له بازون 5 ايطوال ولا الى على حسابه. الى عنده دار لك ان بروبليم ولا ما باليش ولا يلتي با بروفيسيونال، دونك هنايا تو في تعطي له ايطوال وحده بازون 3 ايطوال كيما تحب. دونك انا سومات ايفاليوشن خلاص. دونك هنايا خلاص لا روكات هذه لا روكات كومبلي خلاصت هنا. دونك تقدر تلقاها لهنا. هاي ليك الديرني فواياج اللي درتو، هاوليك الفواياج، لو طاريف تاعك منا شحال كلف وكدا، من ديتو لسورس ديستيناسيون شحال كيلومتر جيتو. بون 0 كيلومتر لانه ما بوجيش بلاصتي. دونك هذا هو اون جينيرال. هذه كلش. ومن بعد سي لا ميم شوز. دونك انت تمشي تجيك لا روكات تاكسبتي، ما راكش خدام دير اوغلين وتقعد اولين. سوف كو حنا نقول لكم بلي لازم تكون اولين تاكسبتي كاع لي واسمو كاع لي دوموند، لانه كاين ان بونوس، كاين لو ميور شوفير في الشهر، كاين ان بونوس كي تقعد اونلي 3 اور ولا وتاكسبتي كاع لي روكات، كاين بونوس فان دو موا. دونك رانا نتواصلوا معكم على لي بونوس وكامل. دونك هذه لا بريزونطاسيون كومبليت تاع لابليكاسيون شوفور. الى عندكم كاش اسئله ولا كاش دي كيسيون ولا مازال، تقدر تعيطوا النيميرو هذاك تاع السيبور تاعنا شوفور، وراح يخدمكم ان شاء الله في اقرب وقت. يعطيكم الصحه والسلام عليكم.